السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون معايا فكرة جديدة مميزة وسهلة وبسيطة، وأتمنى يا رب تنول أعجابكم. ما تنسوش فضل الله ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. فكرتي النهاردة هي كفر مثلث صغير لسماعة الموبايل أو لشاحن الموبايل، وهم دايما بيكونوا مرميين في كل مكان وبيعملوا دوشة في البيت أو طبعا في المكتب أو في أي مكان احنا فيه. فعشان خاطر نحافظ عليهم ان هم ما يتقطعوش وما يتقطموش، وفي نفس الوقت كمان يكون الشكل حوالينا مرتب كده ونضيف. هنشتغلها بقطعة مثلثة، تقدري تشتغليها بلون واحد أو بلون واحد القطعة كلها، والحرف بس السطر اللي هو بيكون حوالين القطعة بلون مختلف، أو تشتغليها بخيوط شنجان ملونة. مش هتقول لأ، هتكون حلوة وجميلة. هشتغل معاكم بخيط صوف مائل للسميك، هو ولا سميك ولا متوسط سمك ولا رفيع، تمام؟ هو مائل للسميك شوية يا بنات، يعني نستخدم معاه إبرة رقم 4 مليمتر، تمام؟ حجم القطعة تقدري تتحكمي فيه، يعني أنا هعمل معاكم دلوقتي حجم، لكن لو انتوا حابين تزودوا أو تقللوا عن الحجم ده، هي مجرد بس في سلاسل البداية، الحكاية كلها بتكون في سلاسل البداية. بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج، طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. هنبتدي نكون مجموعة سلاسل على حسب مقاس القطعة اللي احنا حابينها. علشان اكون سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم، بلف الخيط واخرج منها كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وليكن هي كده المقاس كده كفاية بالنسبة للخيط ده. وهرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو. لو حابين تخلوها 12 مش هتقول لا بردك، 12 10 اكتر اقل زي ما احنا حابين. هبتدي اشتغل بغرزة الحشو على الجانبين. هشتغل الجانب اللي على يعني الجانب اللي قصادي الاول، وارجع اشتغل الجانب التاني. تمام يا بنات؟ انا هسيب السلسله الاولى ارتفاع غرزه الحشو، وبقى يكون معايا على الابره حلقه. بروح للسلسله رقم 2 في الحلقه الخلفيه، بدخل هسحب الخيط وهخرج معايا على الابره كده حلقتين، بلف الخيط واسحب واخرج منه كده. 1. وبكرر في كل غرزه بدخل في الباك لوب الحلقه الخلفيه، اشغل غرزه حشو فوق كل فراغ يقابلني. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هبتدي اشتغل على الجانب ده، وهرجع بعد كده اشتغل على الجانب اللي على اليسار. في السطر اللي جاي هبتدي اعمل تناقص من اول سطر، من اول سطر يا رندا. هنبتدي سلسلة والف شغلي الناحية التانية. عاوزة اخد اول غرزتين مع بعض واخر غرزتين مع بعض، تمام يا بنات؟ هدخل داخل الفراغ الاول اسحب الخيط واخرج، وادخل داخل الفراغ التاني اسحب الخيط واخرج، زي ما احنا شايفين معانا 3 حلقات على الابرة. هلف الخيط واخرج منهم وابتدي اشتغل. انا كده اشتغلت 2 في واحدة، يعني 1 وبعد كده 1 2 3 لغاية ما اوصل لاخر غرزتين. 4 5 6. وهاخد اخر غرزتين مع بعض، بيكون معايا حلقة. بدخل الغرزة دي اسحب الخيط واخرج، اخلي الحلقة على الابرة، هدخل الغرزة الاخيرة جاية بكيرف مايل، ما ننساش رقمها. هسحب الخيط وهخرج كده معايا 3 حلقات على الابرة، الف الخيط واخرج منهم هما الاتنين زي ما احنا شايفين. هرتفع سلسلة والف شغل الناحية التانية. هبتدي اخد اول غرزتين واخر غرزتين مع بعض، وبعد كده اشتغل اللي في النص مع بعضهم. او لو انت حابة طبعا القطعة تبقى اطول معاكي، هتشتغلي سطر تناقص وسطر لا، سطر تناقص وسطر لا، سطر تناقص وسطر لا. يعني ببتدي اشتغل السطر ده زي ما هو: 1 2 3 4 5 6 7 8 ليه؟ طيب لان احنا كده كده اشتغلنا غرزتين تحت مع بعض هنا واتنين تحت مع بعض هنا، يبقى علمنا 2 من العدد. ترتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو اللي في شغل الناحية التانية، ابتدي اعمل تناقص تاني. اول غرزتين بعمل فيهم ديكريس، بدخل اسحب الخيط واخرج، ادخل تاني اسحب الخيط واخرج، معاكي 3 حلقات. هنلف الخيط ونخرج منهم الثلاثة مع بعض.
انا كان معايا 8، لما اشتغل 2 مع بعض و2 مع بعض يبقى عندي تحت في المنتصف هنا عفوا كام تحت هنا 4. بشغل فوق كل غرزة من الأربعة اللي في المنتصف كل غرزة فوقيها غرزة، 1 2 3 4. بقالي آخر غرزتين بدخل أشغل تناقص، أدخل أسحب الخيط وأخرج، أدخل في الغرزة الأخيرة أسحب الخيط وأخرج. معايا 3 حلقات هلف الخيط وأخرج منهم هما ال3 مع بعض، سلسلة والف شغل الناحية التانية. بشتغل 1 2 سطر ثبات مفيش تناقص، 3 4 5 6. تمام. برتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، ببتدي اعمل تناقص على السطر اللي جاي، اول 2 مع بعض واخر 2 مع بعض، وفي المنتصف هيتبقى لي 2 بس يا بنات. 1 2 وارجع 1 1 وارجع 1 2. 3 حلقات اسحب الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض، سلسلة واشتغل 1 2 مع بعض، وكمان الغرزتين اللي بعديهم 1 2 مع بعض، ارجع سلسلة. اتبقى لي كده في الجهة دي كام غرزتين، هدخل اسحب الخيط واخرج من اول واحدة، وادخل اسحب الخيط واخرج من تاني واحدة، واقفل بغرزة منزلقة. كده انا خلصت الجهة دي زي ما احنا شايفين. برتفع سلسلة وامشي على كل مكان يقابلني بغرزة منزلقة. لو حابين تقصوا الخيط مفيش مشكلة خالص، حابين تمشي بمنزلقة لغاية ما نوصل تاني للمكان اللي هو مكان البداية عندي، بردك هيكون الشغل افضل، بدل ان احنا نفضل نقص ونوصل وبإبرة التنظيف تفضل تغلبنا في النهاية. منزلقة بدخل اسحب الخيط واخرج من تحت الغرزة ومن تحت كمان الحلقة اللي عندي على الإبرة لغاية ما اوصل تاني لمكان البداية. الاماكن طبعا بتكون ضيقة، ما مش هيحصل حاجة، واحدة واحدة. الشغل محتاج هدوء وصبر لغاية ما وصلت لأول فراغ موجود عندي اهو، بدخل فيه بغرزة منزلقة برضه زي ما احنا شايفين كده. انا كونت ايه نص الجزء المثلث، لان احنا طبعا بنشتغل الوجهين وبنقفل الاتنين على بعض في النهاية. من هنا برتفع سلسلة وبرجع تاني اشتغل بقى على الجهة التانية من السلسلة اهي، 1 او بدخل داخل الغرزة نفسها اللي احنا اشتغلناها، 2 3 4 5 6 7 8 9 10 الأخيرة. هرتفع هدخل معايا الخيط ده كده يا بنات اهو، سلسلة وهلف شغل الناحية التانية، وهبتدي اجيبه معايا فوق الغرز وابتدي اشتغل عليه. اول مكان وتاني مكان بدخل اسحب الخيط واخرج، ادخل اسحب الخيط واخرج وتناقص، وبعد كده بشتغل على الغرز لغاية اخر غرزتين بشتغلهم تناقص زي بالظبط ما عملت الجهة اللي احنا كنا فيها كده. واحدة مع بعضها كده 2 وبعد كده 1 2 3 4 5 6 واخر فراغين بناخدهم مع بعض 1 2 بالشكل ده زي ما احنا شايفين. ابتدي ارتفع سلسلة واشتغل السطر اللي جاي بدون تناقص، او لو انتوا حابين طبعا حجم القطعة يكون قصير فبتشتغلي تناقص من البداية للنهاية. تمام يا بنات. هقرر بقى ان انا بشغل فوق كل غرزة غرزة والسطر اللي جاي تناقص، واكرر نفس اللي انا عملته هنا، هكرر الجهة التانية وارجع لكم نشوف شكل القطعة مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي اخر سطر بنبتدي نشتغل مع بعض. برتفع سلسلة، اتبقى عندي هنا 1 2، هبتدي ادخل اسحب الخيط واخرج، ادخل اسحب الخيط واخرج. لو هبتدي اعمل الاطار الاخير من الشغل بتاعي بنفس اللون خلاص هبتدي اسحب الخيط واخرج من ال3 حلقات. طيب لو هتبتدي تضيفي لون جديد تشغلي بيه الاطار الاخير، بجيب الخيط الجديد بلفه حلقة على الهواء واقفله عقدة بداية، هسحب لون جديد من تحت الحلقات الموجودة عندي على الابرة. المكان ده بقفل بالشكل ده بسلسلة، وهرتفع سلسلة وابتدي اشتغل داخل المكان ده غرزة حشو زي ما احنا شايفين اهي، وادخل داخل كل غرزة تقابلني اشغل على كل سطر طبعا، لان زي ما احنا شايفين غرزة الحشو
بيكون عرضها زي طولها سلسلة واحدة بس، فبنشتغل على كل سطر يقابلني غرزة حشو واحدة بالجانب زي ما احنا شايفين، لغاية ما بوصل للجهة دي بشتغل غرزة برضك. يعني انا كل سطر بشتغل عليه غرزة، حتى هنا غرزة وبمشي على غرزة غرزة غرزة. عفوا يا بنات، بس الكاميرا كانت فصلت مني. بكمل زي ما احنا شايفين بغرزة حشو فوق كل غرزة بتقابلني لغاية ما الف حوالين الشكل اللي احنا عاملينه كله، وارجع لكم تاني نشوفه مع بعض. رجعت لكم تاني كده زي ما احنا شايفين، خلاص انا اشتغلت الشكل كله. في النهاية خلاص الخيط اللي هو باللون اللبني انا كده اشتغلت عليه الشكل ده كله، فمش محتاجاه تاني. ببتدي اقص الخيط الاحمر، بدخل فوق اول غرزة اشتغلتها تحت حرف الفي ليها، وبقفل بغرزة منزلقة. عفوا، بسم الله الرحمن الرحيم. بنقفل بغرزة منزلقة وبسحب الخيط واخرج من عندي على الحلقة اللي على الابرة بالشكل ده. بسيب 10 سنتي، وبإبرة التنظيف ببتدي اخيطه تحت اللون الاحمر. السماعة طبعا بتكون في المكان هنا، وببتدي اركب زرار من هنا من الداخل، وطبعا حاجة تكون تسمح طبعا بدخول نفس مقاس الغرزة بتاعتنا بالشكل ده. زرار يعني زرار يكون صغنطط زي ده كده زي ما احنا شايفين، هيقدر ان هو يمر من خلال الغرزة بتاعتنا. بتحطي الزرار من الداخل، ومن الخارج بتقفليه بالشكل دوت على السماعة، بتكون في المكان ده. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، فكرة بسيطة وسهلة لكن جميلة، بتدينا شكل جمالي في نفس الوقت. ان لو قفلتي على الجهة دي او على الجهة دي هتديكي نفس النتيجة. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. ومتنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.